صدق عملية الدوالي تخوف؟ تابعونا بهذا الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. عملية الدوالي تطول حدود ربع ساعة إلى ثلث ساعة للجهة الوحدة. المريض يفك البنج وراء تقريبا 10 دقائق، وراء نص ساعة أو ثلاث أرباع الساعة نازل يم أهله بالغرفة مالته مال الإفاقة، غرفة الرقود. وراها ساعتين أو 3 ساعات يطلع للبيت. يعني معدل بقاء المريض بالمستشفى يعني 3 ساعات، 4 ساعات، ربما يقدر يطلع مشي يروح لبيتهم. فهي عملية غير مؤلمة. تصنيف العملية نسميه وسطى. وسطى يعني شنو؟ يعني عملية بسيطة، أسهل من عملية بلاعيم بالأطفال، أسهل من عملية المصران الأعور، أكيد أسهل من عمليات الكلية أو عمليات البروستات أو عمليات الناظور الحالب وغيرها. يقدر يعود لعمله، اذا مو ثاني يوم فثالث يوم يقدر يعود لعمله. طبعا اكو توصيات انه لا تشيل ثقل، لا يصير ضغط على المنطقه، هاي اكيده، وتختلف باختلاف المرضى وتحملهم للالم. اتمنى الصحه والعافيه للجميع.